قريني سبن حرب شجاع الفطن أشجع من السيف ودها من دهت الدها اليعتزار عي الجدع وسل السنين عزوته لا سمعها الخيال بياح خفا والزايد ذخر لا شده وشهب السنين ومجمل عند ضيفنا وعند قصرة ومجمل عند ضيفنا وعند قصرة البارحة ما جاءت أني مع الهاجر حتى سمعت أن الخير من المنام الصلاة لا شك يا ليتني سارت لي ركعي تدعت بالعفو ثم العافية والغنى الحق مثل العبادة نور والوعد دين وانا ما اقول الكلام اللي عليه اشتباه الله يا حاجي سن يشعونه الغانم مثل الجمل لا جذبه الصوت ولا شاعه والله لا صبغ القصيد لين يندرج به وان كان مجعل المطلوب ما له طيره والى اجتمع في الرجل من سب ودنيا ودي يرفع مقامه ويرفع راسه ربع نبه وابيض الوجه ابو قرناسه في السماء عز الله انه كفو وانه ما يلحق مداه من بين عفاس وقرنس نعمك ثنين خاله وبهدها هم طوعين العصا الله عطاها النبى الطيب فعنا اليمين وعطاها القبود الجل رب عطا والله عطاها الغنى مشوقت كل عنب لما يحسب تعبها والعلف والزكاة من هالقعودة شانا حن تعجب الناظرين لجات في ضولة البل كانها في نبا وخشبها الله يحميها من الحاسد لا مرة اللي يعد السالفة قالها وشافها اللي يمارها لعمود حزن كان ما بالليذانيه ما يرفع عصا غالب وعتق وراس فيه كبر وجان واسمع لها طول وحول منكم بالعبا فيها من الخيل ما يصف به الواصفين اذنوا مع الذرب عذنون وذيل وقطع في دبلج يغرد بشبر على الشابرين لا شافه المعتدي قال النجاه النجاه هذا قرين سبر حرب الشجاع الفطين اشجع من السيف وادعى من دهت الدهى يوم انشدت ترثت الشارب عن الطيب قالوا له الطيب قرنس وجها وجه بيت تضرب بها امثال العرب الاولين ما هو على كني بجيب معنا ما جاك بيروح مهما جاك شي ثمين والعمر عاده بيفنا لو تطول الحياة واقف مع بني عمه على المعتدين يرمونها خيرة الفرسان قبل الرواه راشد بن انت اله سالف بها والبطن يوم الثنى واعتزاد بالورد الرماه يعتزار عي الجدع وسل الشدة وشرب السنين ونجمل عند ضيفنا وعند قصارة العادي يقلب على طرح بضلع متين والصبي منهم على طرح ما يبغي وصاح حساب ظله يساقيها حياة كل حسن من حوال ابن جال دربة حصاح كبت بني عمنا الغالين زبن الزبين اللي يلجاها مطرقين سما من على الضمران من هاي من من هاي يسار وجنوب لنا عرق الرضا عسى تعم الوسام ديرة المسلمين والغيم مع كل رد اسبوعي هلما حتى تربع جلال مهجرعة الحنين واللي يدور هواها ما تخالف هوا صلاة ربي على احمد سيد المرسلين اعداد ما يبنى المذن اسمع ندى البارحة ما جاءت عيني مع الهاجعين حتى سمعت أن خير من المنام الصلاة لا شك يا ليتني سارت
الحق مثل العبادة نور والوعد دين وانا ما قول الكلام اللي عليه اشتباه الله يا هاجس يشعونه الغانم مثل الجمل لا جذبه الصوت ولا شاعه سهيف السميع عز الله انه كفو وانه ما يلحق مداه من بين عفاس وقرنس نعمة ثنين خلاه وبهدها هم طوعين العصا الله عطاها النبى الطيب فعنا اليمين والله عطاها القبول جل ربنا عطاها الله عطاها الغلا هم شوقت كل عنب لما يحسب تعبها والعلف والزكاة شان حن تعجب الناظرين لجات في ضولة البلكانها في نبا وخشبها الله يحميها من الحاسدين لا مرة اللي يعد السالفة قالها وشافها اللي يماريها يعود حزن إن كان ما بالأذانية ما يرفع عصا غالب وعتق وراس فيه كبر وزن واسبالها طول وحول منكم من الخيل ما يا صفه الواصفين اذنوا مع الذروة عذنون وذيل وقطع هيدب لجن يخرج بشبرا على الشابرين لا شافه المعتدي قال النجا هالنجا هذا قرين سبر حرب الشجاع الفطين الشعم نساف ودها من دهة الدهة يوم شدة ترثات الشايب عن الطيب قالوا له الطيب قرين سوج هنوجه لبيت تضرب بهم ذال العرب الأولي ما هو على القاف لكني بجيب معنا ما جاء كبير وحمه ما جاء شيء ثمين والعمر عده بيكنا لو تطول الحياة هو واقف مع بني عمه على المعتدين يرمونها خيرات الفرسان قبل الرواه عشق بن الدلاه سلف بها والبطن يوم الثنى واعتزاد بالورد الرماه اللي اعتزار عي الجدع وسل السنين عزوته لسمعها الخيال بيح خفاه الزايد شدة وشرب السنين ونجمل العهد ضيفنا وعندك صارة العهد يقلب على طرح بضلع يمتين والصبي منهم على طرح ما يبغي وصاح حساب الظلاء يساقي هالحياة كل حسن اني لحوال ابن جال قربها صاح كرت بني عمنا الغالين زبن الزبن اللي يلجاها مطرقين سما ورا يلا هبو اسمر على الضمران من هاي يمين من هاي يسار وجنوب لنا عرق الرضا عسى تعم الوسام ديرة المسلمين والغيم مع كل رد اسبوعي انهل ما حتى تربع جلال مهجر عت الحنين واللي يدور هواها ما تخالف هوا صلاة ربي على احمد سيد المرسلين عدد ما يذن المذن ويسمع ندا هجوس شاعد عندي ما يكون حق صيد الجزل وشد الفرايد صامخ الشعب لن اثبت وجوده بمعرف قصايده بين القصايد في مواقف لابد تقدح زنوده لا يهمه كونهم ناقص وزايد يا احسن الابتداء حرك ركوده لا مزاين كانه في صدري وقايد سمعه
العصرية على قناة بنغلاديش. وزايد يا أحسن الملتقى حرك ركوده يا المزاين كان في صدري وقايد يا ولد عدن مساعهم حموده يا حفيد الفارس اللي له عوايد يعني يبطي البيت مرفوع عموده يعني يبطي عيد وبقر ناس عايد والربعه الحراره والبروده تحت زنبه الرخا ولا الشدايد في مدى الطلات ما تلحق حدوده صير مبين في مدى قايد وعياله هن الدر جنوده اشهد لهم جد وان العاد قايد احمضوا ثم بغى العليا يروده مهما قام تعذبه سبع البدايد يكرم الضيفان وانا من شهوده لا يدور من ورا طيبه فوايد درب اللي بان وابي سمع دوده التلاد اللي على ساحه نوايد التلاد اللي على ساحه نوايد هاتب الخشب عصرية على قناة عبدالبس. لا تلبسها حبال القلايد خلها تاطى على الروس الحقودة لين ما يبقى لعنتهم شرايد قال لهم لا احدي تخلف عن وعوده والوعد يا اهل الحقايد مدعي زايد ماركتها ماركت نخبة وجودة تحمل اسمهم في مجال زين رايد أحلى وضعه كايد تبع عيني بالخلايط وسط داده ما تميز في قدام مجدايد قد طيب ما نقص جمه وروده عاد براشد من وسع الثنايد عقب اللي زرد ربعه ما يزوده عذره ما يعتبر نفسه ما حايد يالله انك لا تبادك في جهوده لا تحط سنايد لا يغفر العبد من شكر معبوده اشكر والخايد بشكر يشعونه الغانم مثل الجمل لا جذبه الصوت ولا شاعه والله لا صبغ القصيد لين يندرج وان كان مجال المطلوب ما له طيره والى اجتمع في الرجل من سب ودنيا ودي يرفع مقامه ويرفع راسه ربع نبه وابيض الوجه بوقر ناسه في السماء عز الله انه كفو وانه ما يلحق مداه من بين عفاس وقرن سنعنا الثنين خاله وبهدها هم طوعين العصا الله عطاه النبض
عشان احن تعجب الناظرين لقات في ضولة البل كانها في نبا وخشبها الله يحميها من الحاسد لا مرت اللي يعد السالفة قالها وشافها صبه الواصفين اذنوا مع الدرب عذنون وذلوا قطع في دبلج يغرد بشبرة على الشابرين لا شافه المعتدي قال النجا هالنجا هذا قرين سابر حرب الشجاع الفطين الشعب من السيف وادعى من دهت الدهى يوم شدة ترثات الشايب عن الطيب قالوا له الطيب قرن سوجها تضرب بحمثال العرب الأولين ما هو على القاف لكني بجيب معنا مجا كبير روح مهما جاك شي ثمين والعمر عده بيفنا لو تطول الحياة هو واقف ما بني عمه على المعتدين يرمونها خيرات الفرسان قبل الرواح راشد بن الشدة وشرب السنين ونجمل عند ضيبانه وعندك صارة العادي يقلب على طرح بضلع متين والصبي منهم على طرح ما يبغي وصاح حساب ظله يساقيها حياة كل حسن من حوال من يال درب حصاح كرت بني عمنا الغالين زبن الزبن اللي يلقاها مطرقين سما من على الضمران من هاي من من هاي سار وجنوب لنا عرق الرضا عسى تعم الوسام ديرة المسلمين والغم مع كل رد اسبوعي هلما حتى تربع جلال مهجرعة الحنين واللي يدور هواها ما تخالف هوا صلاة ربي على احمد سيد المرسلين اعداد ما يبنى المذن اسمع ندى البارحة ما جاءت عيني مع الهاجعين حتى سمعت انه خير من المنام الصغى لا شك يا ليتني سويت لي ركعتا قعت بالعفو ثم العافية والغنى الحق مثل العبادة نور والوعد دين وانا ما اقول الكلام اللي عليه اشتباه الله يا هاجس يشعونه الغانم مثل الجمل لا جذبه الصوت ولا شاعه والله لا صوغ القصيد لين يند الجبين وان كان مجال المطلوب ما له طاره والى اجتمع في الرجال من سب دنيا ودن يرفع مقامه ويرفع راس ربعه نباح الابيض الوجه قرناسه في السمين عز الله انه كفو وانه ما يلحق مداه من بين عفاس وقرنس نعم الثنين خاله وبها دها هم طوعين العصا الله عطاها النبى الطيب فعل اليمين والله عطاها القبول جل رب عطاه الله عطاها الغلا مشوقت كل عنب لما يحسب تعبها والعلف والزكاة شان احن تعجب الناظرين لقات في ضولة البل كانها في نبا وخشبها الله يحميها من الحاسدين لا مرت اللي يعد السالفة قالها وشافها اللي يماريها يعود حزن كان ما بالليلانية ما يرفع عصا غلب وعد اقوى راس فيه كبر وزن واسبع لها اطول وحول منكم من الخيل ما يا صفه الواصفين اذنوا مع الذروة عذنون وذلوا قطع خيد ابلج يخرد بشبرة على الشابرين لا شافه المعتدي قال النجا هالنجا هذا قرين سبر حرب الشجاع الفطين الشعب من السبر
هو على القاف لكني بجيب معانا ما جاك بيروح مهما جاك شي ثمين والعمر عده بيكنا لو تطول الحياة هو قلت ما بني عمها للمعتدين يرمونها خيرات الفرسان قبل الرواه عشق بن شرب السنين ونجمل العهد ضيفنا وعندك صار العادي يقلب على طرح بضلع يمتين والصبي منهم على طرح ما يبغي وصاح حساب الظله يساقيها الحياة كل حسن اني لحوال ابن جال قلبها صاح كرت بن عمنا الظلين زبن الزبن اللي يلجاها مطرقين سما ورا من على الطمران من هاي يمين من هاي يسار وجنوب لنا عرق الرضا عسى تعمل وسام ديرة المسلمين والغيم مع كل رد اسبوعي انهل ما حتى تربع جلال مهجر عت الحنين واللي يدور هواها ما تخالف هوا صلاة ربي على احمد سيد المرسلين عدد ما يدنا المذن ويسمع ندا هاي نجوم حي نجيك نايد انت جمشي حان جعل بغل هدوده اشهد انه طاحل وضعه كايد اشهد انه طاحل وضعه كايد أسري أغنى عبد الرئيس أصري أغنى عبد الرئيس لا تلبس صاحب الدقايق خلها تطا على الروس الحقودة لين ما يبقى لعنتهم شرايط قال لهم لا احتي تخلف عن وعوده والوعد لا الحقايق مد عزايد ماركتها ماركت نخبة وجودة تحمل اسم في مجال زين رايد البعيد الظاهر وقد قودة ما أحلى وضعه كايد تبعنا بالخلايط واستداده ما تميز في قدام المجدايد قد طيب ما نقص جمه وروده عاد براشد من وسع الثنايد عقب اللي زاد ربعه ويزوده عذره ما يعتبر نفسه محايد جواه انك لا تبادك في جهوده لا تحطه لي يحزن سنايت لا يغفر
الحمد لله كم أعطى من النعيم وكم منح من الخير العميم. الحمد لله على إتمام المنة، الحمد لله على الكتاب والسنة، الحمد لله مولي الجميل واهب العطاء الجزيل، أجود من أعطى وأصدق من أوفى. الحمد لله الذي فضلنا بالقرآن على الأمم أجمعين، وأتانا ما لم يؤت أحدا من العالمين، وأنزله هداية للعالمين، أنزله هداية عالمية دائمة، وجعله للشرائع السماوية خاتمة، ثم جعل له من نفسه حجة على الدهر قائمة. الحمد لله الشافي المعافي الذي أنعم على والدينا بالشفاء، فاللهم لك الحمد في السراء والضراء، ولك الحمد في النعماء والأولاء، ولك الحمد في الشدة والرخاء، ولك الحمد على حلمك بعد نعمك، ولك الحمد على حلمك بعد علمك. أما بعد، شيوخ القبائل، أصحاب السماحة والفضيلة، العلماء، وجهاء وأعيان القبيلة، أيها الحفل الكريم، نرحب بكم ترحيب، نرحب بكم أجمل ترحيب على حضوركم وتشريفكم حفلنا هذا، فمرحبا بكم، ونحييكم بتحية الإسلام الخالدة، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فخير بداية لكل بداية آيات من الذكر الحكيم يتلوها على مسامعكم الشيخ محمد الحراجين، فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. مرحبا هذا الشيخ بالصغير وبالكبير، مرحبا مليون بالحضور واللي بيقول مرحبا مرحبا مرحبا. لا اللي تعنى من بعيد ولا اللي تعنى من قريب، وأصالة عن نفسي ونيابة عن المطاليق، نرحب ونقول مرحبا ومسهلا، واستغل ذا المنبر لتعذر من جميع رجال انكلمنا وردينا عليه. جاتنا ضغوطات مطاليق يشرهم يسمع في الزيارات وفي الاتصالات، والله بعضهم ما قدر نرد عليه. ومرحبا ومسهلا، وما قال دلو زبدة الهرجين يشان وهرجك في صابل عن كثيره. مرحبا مليون مرحبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله مساكم جميعا بكل خير. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أهلا وسهلا بكم ضيوفنا الكرام، سعادة عامرة بلقائكم في هذه الليلة المباركة. لم يكن هذا الحفل حفلا بدون حضوركم. حضوركم ولقاؤكم شرف لنا، أسعدكم الله كما أسعدتمونا بهذا الحضور. أدام الله جمع الشمل في المسرات، كل الحب والتقدير لكم ضيوفنا الكرام على هذا الحضور. أهلا ومرحبا بكم، أضاء الله البيت بوجودكم، شرفنا حضوركم الكريم وسعدنا بلقائكم. كم لحضوركم من سعادة في نفوسنا. شكرا لقبولكم دعوتنا الكريمة وحضوركم لحفلنا. وأنا في هذا المقام أرحب بكم جميعا باسم والدنا صالح بن قرنيس، فمرحبا بكم من قريب ومن بعيد، أصدقاء وزملاء وأحباب وأبناء عمومة وأصحاب من أقارب، فمرحبا تفوق السماء وتملأ الأرض بهجة وسرورا. ولكم منا خالص الشكر والتقدير، والحمد لله الذي أتم على والدنا وألبسه ثوب الصحة والعافية. حفظكم الله ورعاكم وحفظ خطاكم
أحبابنا الكرام، أسعدتمونا هذه الليلة المباركة بلقائكم الكريم، فكل الشكر والتقدير، وألسنتنا تعجز عن شكركم جميعاً لهذا الحفل. وفي الختام أسأل الله أن يجمعنا وإياكم على طاعته، وأن يديم علينا وعليكم الصحة والعافية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير. أنا أشهد أني غابطك يا أبو قرناس، ويغبط ويغبط من حضوره مثل ذاه، ولو من تبلي خاط من كل نماس ما شرعت بيبان هالك يا وياه، من عادك مشبت شبابك والأخماس تخامسك وتخامس المجد والجاه، ركن من أركان العرب يوم تنقاس، وركن العرب تنصى وتلقاه، ركن من أركان العرب يوم تنقاس، وركن العرب الناس تنصى وتلقاه كفوٍ وكفوٍ، لول رياق يباس شعون من حده زمانه على رقصاه، انك وريث اللي عقيدنا على اساس، وانك وريث اللي خذاها بيمناه، انك وريث اللي عقيد على اساس، وانك وريث اللي خذاها بيمناه، بالسيف الابتر من على قب الافراس، ذا والله الناموس حيه وطارياه، وخالك ابو ليلى وهو مثل عفاس، بينخلق ولا بيجي مثله اشباه، انا اشهد لك سمعتنا ترفع الراس، وصفوه عيال كل مجد بترقاه، وختامها لباس يا شيخ لباس، طهور باذن الله واجر من الله. سلامتكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، مساكم الله بالخير. الأولها الحمد لله على السلامة يا أبو قرناس، خطاك السو وسلامتك، سلامة الكل طيب، ما احنا بنهني بك عيالك ولا المرة ولا محلة، بنهني بك كل طيب وعلى البركة افتتاح المجالس. القصيد اللي قال عندكم مهما كتبنا من القصيد ما وفيناكم حقكم، والله اني اكتب القصيدة وامسحها، ما جات اللي في خاطري، مهما قلت ما وفى اللي في خاطري لكم يا محلف. المشاركة يقول بسم الله الرحمن مبدأ وعنوان، اسم الإله اللي على الخلق بادي، ذكره وشكره من صدى قلب ولسان، ما غيره المعبود رب العبادي، من بعد ذكره زان بدع اللحنزان، يوم استوى الطاروق والجو هادي، شاعر ولاح الورق لجر للحان، وهيم مع شعري على كل وادي، والليل ما هو ليل شعار وجدان، ولهيب لحية تايه الدرب غادي، قد قالوا ان الشعر للعرب ديوان، وانا قصيدي مثل شربي وزايدي، اوقف بشعري لا دعا داعي وحان، وعن دعوة الغالين مالي احيادي، ان ما وقفت بدرة انشان عشان، لا خير في اللي لا حضر صار عادي، والليل للقيفان شايش وطربان، الليل عيد وغير كل العيادي، فرحة سلامة طيب الراس لا هان، غنت بهطي ورسعد في النوادي، فضيلة الليلة سطع نور هوبان، ولبست ثياب البيض عقب السوادي، يا شيخ ابو قرناس يا شيخ ابو قرناس ماجور ومعان، وسلامتك من كل باس وكوادي، تمرض ونمرض كلنا ياك حلان، وانطبت بان الطيب فينا وسادي، لو من طيب راس ومير وحصان، ما جولك العربان من كل وادي، جمعت حسن اخلاق وايمان واحسان، وكسبت كلمة نعم من كل نادي، قاضن حياتك بين مسجد وقران، ونفعة رفيق وفزعة للمنادي، وارحب وقلط وازهل وتم، لو كان صعب الأمور يصير في ديك عادي، وارحب وقلط وازهل وتم، لو كان عسر اللزوم يصير في ديك عادي، محشوم ومقدر من القاص والدان، وفي دربك وفي وجهك النور بادي، بسلامتك يا شيخ تطرب وتزدان، الدار واهل الدار حضروا وبوادي، عودتك طيب تفرح وحن علشان، عودتك جينا جعل هبرك معادي، حنا عودتك طيب تفرح وحن علشان، عودتك جينا جعل هبرك معادي، والثانية هو القاف ما شاب لالان، والثانية هو القاف ما شاب لالان، القاف توه والمعاني اجدادي، جينا مبارك لك مجالس وديوان، مجالس الله للمكارم مرادي، مجالس بنيت على اساس، واركان سيسانها الطالة وطيب المبادي، يزبل لها الخايف ويلقى بها مان، وعقب السهر عينه تهنى الرقادي، ويتيلها الطرقي اليسار عمسان، ويلقى بها البن اليماني
يعادي يلقبها للضيف عود ورسلان والشيخ ابو قرناس واقف ينادي ذولا يقلطهم على عقر الذان على الظان وذولا يحط لهم قعود نقادي ذولا يقلطهم على عقر الظان وذولا يحط لهم قعود نقادي ومخلف كل ابلج واخت الايمان ندر حرار تعجبك في الهدادي عربت مجناهم خوالن وجدان وجو كل قرم نبته في سدادي وله غريب الطيب من ماضى الازمان انتم سلاله متعبين الجادي هالعزوة وقت اللقا شان عشان تعرف عزاويكم نهار الطرادي المرة الركب على الخيل شجعان تروي شبه حد السيوف الحدادي يوم العرم ما بين غازي وكوان ويوم المعارك بين صبح وهجادي ذيدانهم ترعى القفر دور الرعيان ترعى ذيدانهم ترعى القفر دور الرعيان كل تركها من جميع على عادي ترعى بحد الشلف والسيف شامان واسماء المرة لا عدا كل عادي دون العشائر كم خذوا شيخ قيمان وكم من عقيد عرضوه الزهادي وقدام ياتي في البلد حكم ومان قد زبنوا حكام بعض البلادي فزعاتهم يشهد لها الانس والجان ومداتهم تغلي في قير الايادي الهم من التاريخ ماضي وبرهان والهم من الحاضر مكان الريادي من يام بن يصبع ومن ساز همدان فخر العرب من عهد قيمان عادي من الساحل الشرقي لحد نجران تشهد لهم بالطيب كل العبادي هم حلفنا اللي لابد العلم وانشانه بالذرة ومسعد واسنادي قلته وانا ربعي مطنيخ قحطان ربعي هل الطلات سقم المعادي ما عليكم زود قلته وانا ربعي مطنيخ قحطان ربعي هل الطلات سقم المعادي انا بنجدي يوم جينا سلطان عن حكم نايم بيك حكم بن هادي وعن بطش نايم بيك بطشي بن هدلان وعن صبر نايم بيك صبر المهادي نيابة عنهم حضر تقضي الشان في مثل هذا الليل هذا مرادي من دون قاصر في القبائل ونقصان من شام محد يقول وين انت غادي وتمت وصلوا عدمة هالودان على النبي وعداد هالبرادي سلامتكم جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله يمسيكم بالخير وطهور يا ابو قرناس وعلى بركة استفتاح المجالس جالها عاملة بوجودك وبوجود المطاليق توكلت باللي بمره يذعذع عنس ناس إله العباد اللي له الفرض يدونه أعوذ بجلاله قبل الأبداء من الخناس وشر النفوس اللي من الحقد مشحونة هنا والقصيد اللي يجي من طرب وإحساس لنا رفقة مع بعض بالصدق ما تكونه حضور الشعر في مثل ذا الليل طولة راس مثل ما غيابه لابد لازمة خونه سلامات يا عطر النبا والكفو لا باس طهور وعسى من كل وجع تقفي يضعونه هذا من كرمك وطيب راسك يا ابو قرناس تقرر عمل شريان اضافي يزيدونه به الطيب يجري والمراجل من الاساس القلب انسكنه الدين واستوطن ركونه عافيتك وشوفك طيب يا قوي الباس هي المطلب وكل النشامه يقولونه ولعلك مجار من الجواري وملت عاس يا راس جميع اهل المراجل يحبونه وقاره عليه الصدق هو الوفاء حراس على اثر اخطاء شيباننا اللي يعزونه وعسى المجلس اللي المرجلس له قواعد ساس على العز يبطي والنشامه يرودونه حساه بوجودك عامر يعري بساس وجود الفهود اللي المسير يحيونه عيالك سواتك عرفهم مكسبونه وماس ودرب مشيته يبيض الوجه يمشونه عيال الاسود اسود ما تختلف الاجناس تحفظ العهود وتفعل الطيب وتصونه ومثلك يا ابو قرناس في الموقف الحساس اللي صعبه الحجه هل العرف ينصونه ذخر واكرمك وقت الشحاشه حب دون قياس عاد الوقت والايام ما هي مامونه لصروح المراجل قمت لك بها مجلاس ورثت الفخر فيها وطبقت قانونه وتركيت بين ابيك في القمه وعفاس وتوجت نفسك يا درى الصاحب وعونه ابيك الذي يمر محامي قباس ثنا في نهار يخلف اهل الظفر كونه مع لابته على الاصايل وقبه فراس مع كل فارس في المغازي يعدونه وجاب النعيم عقب ضرب القنا والطاس غنيمه شجاع تنظر العز في عيونه وخالك من يفك المحبس من الحباس عفاس الصعاب اللي القبايل يعرفونه لجات النوايب قام راس ما هو براس يحل الامور اللي عقدها على غونه وفي اللازمه ما هو بياتي جفنها نعاس جسور يطول للعرم ما يطولونه يا كم فزعه له يرد ورياق هاي عباس مقدم لابت اللاج الخطر ما يهابونه واهالي فضيله تمن اللي جفوه الناس ما لذ الدريك اللي هل الدم يبغونها هالمرحبا وقلط احماهم ما هو بيداس من هبتهم اللي طاش تركض جنونه سلامتكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صح الله لسان الشعراء
مرحبا عند ابلجن كفه هنديه، عند ابو قرناس حلال الصعايب مرحبا واعداد همال برديه، عند ابو قرناس حضره كل غايب المراجل والشكاله والحميه، وقفه تذكر اذا جات النوايب، انعرف عند المواقيف القويه، يا بعد ناس يشبون الحرايب، يا ولد عود مواريده عذيه، فعله يخلد وهو تحت الترايب، يوم طاح القرم زيزوم السريه، انثنى اللي فلقى مهوب هايب، وبنت ظبيان انعرضها في خويه، والنعامة كسب من بد الركايب، سايق الروح على حوض المنيه، وشل بن عمه وقفى بالنجايب، يا ابو قرناس العلوم الاوليه، والله ان تعرس بها شقرا الذوايب، والعلوم التاليه ما هي خليه، ونسلك سباعا يحلون الطلايب، الفهود اللي مواقف هاجريه، الفهود اللي تجري كل هايب، ولو يقولون العرب ذي جاهليه، تمدح ربوعك على دنات السبايب، قلت سبوني وقولوا عنصريه، دام شعري في عطيبين الضرايب، ولو يقولون العرب ذي جاهليه، تمدح ربوعك على دنات السبايب، قلت سبوني وقولوا عنصريه، دام شعري في عطيبين الضرايب، العنبو راس ما يقدح من حميه، والعنبو شعر يمجد كل خايب، والختام يقول ابو كف النديه، مرحبا واعداد همال السحايب، وعد زوار البلاد العربيه، وعد ما قدرها متعوص النجايب. سلامتكم. صاحب الدنيا. اصبر مو بيلحق. انا بستاذنكم بستاذن شيباني والحاضرين في بيتين. راعيها والله مو بداري اللي بقوله. الطيب ودكنه يمدح. وابو صالح يجمل مع الرياجيل. قرينيس يجملنا مع الاجناب ومع الاصحاب، اقول تجملت في المنصب وجملت في الاجناب. وجمالاتك في ربعك والاصحاب معروفه، سلامي عليه عداد ما بان نجم وغاب، وعدد ما تعجز الناس في رد معروفه، قرينيس من صلي من الوقت راسه شاب، وراعي فزعه تم من راع الخوف من خوفه، تذكره الاجل لازم الموقف الغصاب، والى برا والخلان والوقت وظروفه. ابو صالح يستاهل وسلامتكم. بان الهلال اللي تحروا هالستير، وطابت على بدع الحون القوافي، في ليلة الشعر معنا وتصوير، لما تشمل وامان والجو صافي، يا مرحبا على الدلال المباهير، اعداد ما يسفي على القاع سافي، عند الرجالة للوجيه المسافير، ربعي وانا عنهم الى قمت كافي، في حلة يا ما لفوها مشايير، ويا ما زبنها الخايف وراح وافي، اهل النعيم لغد الشر بالخير، ضلعني دري في سنين العجافي، اهل النعيم لغد الشر بالخير، ضلعني دري في السنين العجافي، رصيدهم نلقاه وقت المعاسير، وفزعاتهم وقت الشدايد تشافي، مدحي لهم حب ومعزه وتقدير، مجيون والمديون ياخذ وياهي، عيال عود مثل سنجار والنير، نلقاه لبانت الامور الخوافي، لا باس يعود وطتك المقادير، جعله طهور وجعل هالك عوافي، الحمد لله يوم زالت العصير، وراح المرض جعله مراحل مجافي، يعودنا اللي لاوز الخايف تجير، ولك مجلس انت اكثر عليه الملافي، يا مالف وصوبه طراقن على السير، حتى لو انك تالي الليل غافي، حر ولك فوق النوايف مواكير، ما دق في عرقك هداني وهافي، امردد ما بين فريس وامير، ذا مع الكنبوت مسكن خرافي، الخالب وليله وللمجد تفسير، نجم سطع ويشيع ما هو بطافي، واذا ذكرنا بيك له سيره غير، ما يجهل قرينيس والفعل ضافي، اللي وقف في ما مضى وقفة الزير، دون الطريح من السيوف الرهافي، شوره إلى تاهة ويغلب الأشاوير، ويوم السنافي كايد هو سنافي، شوره إلى تاهة ويغلب الأشاوير، ويوم السنافي كايد هو سنافي، غنيت ما كنيت والقصد تعبير، فرحة بشوفك طيب ومتعافي، جعل الحياة ينشي حقوق وشخاتير، سيله إلى أن حمال فعلته رافي، وتربع القيعان فوق ومحادير، وتسلى البدو مشرى حشايش ووافي، ونشوفك تبرد بس صبح وعصير، مر الركوب ومر نتسير حافي، ونشوفك تبرد بس صبح وعصير، مر الركوب ومر نتسير حافي، وإن كان عادك مطلب للغنادير، اقدم ولك ماضي ولا هو بخافي، ترى الجمل لا جدد مشرب البير، رغم شرب الجمع قبل عيافي. سؤال. السلام عليكم، الله يمسيكم بالخير جميعا. قول مرحبا نلف باسم ابو قرناس، مرحبا. قال من هو دور ربعه والقبيله، لا ابتدى الماجوب ياتيك ارتجالي،
ليلة ما كانها بيات ليلة نورها يفرق على بد الليالي. قال من هو دور ربعه والقبيلة لا ابتدى المجوب ياتيك ارتجالي. ليلة ما كانها بيات ليلة نورها يفرق على بد الليالي. في محل ما تعامس من يجيله الشحم والعيد الأزرق والدلالي. مدهل الأخوان شمة وتعنيلة فالها وسطها ويقفها العقالي. وشوفتك يا راعي اليمن الجزيلة طيب وبخير والله راس مالي. يا عسى سلامتك يا به طويلة يا عسى سنينك بذن ربي طوالي. يا عسى سلامتك يا به طويلة يا عسى سنينك بذن ربي طوالي. مرحبا ترحيبة ترقى الطويلة غالي عقب البطارة حبب غالي. مرحبا ترحيبة ترقى الطويلة غالي عقب البطارة حبب غالي. أوكم الودان في الأرض المحيلة انهري نودع الملزمة جالي. مرحبا باسم المعازيم وفضيلة عد سالم من حقوق الوسم سالي. هجرة يجعلها وابن المخيلة وغدي نوارها مثل الزوالي. هجرة الربوع يحمى الدبيلة محزم إلى صك جال الراس جالي. فعل ربعي باتمثل في قليلة ربعها علاني وجاب السمالي. والنصاهم من شكا من قل الحيلة صار وعضودها وعدى راس عالي. طيب راس وساس وعلوم جميلة وارمي شماغي يلا منه طرالي. كم عقيد قد خذوا هجنه وخيله دون من تذهبها بيض الحبالي. نصرة المضهود لا من شاء الليلة من لجاهم ما شكا جرى الليالي. دون قاصر في معادين الهزيلة كل حر ما كره في راس عالي. دون قاصر في معادين الهزيلة كل حر ما كره في راس عالي. والختم باسم المعازيب وفضيلة مرحبا مليون يكرم السبالي. سلامتكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. خير المجالس ما يبدأ فيها بذكر الله ويختم فيها بذكر الله. هذا فضل عظيم. هذه الصحبة الصالحة التي جمعت هؤلاء المطاليق بذكر الله سبحانه وتعالى بالعلم الطيب. أقول في هذه الأبيات يا الله يلي لك حجيجك تلبي برحمتك ترجيك تقبل دعاها أنت الرجاء والخوف منك وتنجي عفوك عظيم وما تخيب رجاها باسمك الأعظم. يطلبونك وندعي وأنت الإله وفي يدينك هداها أنت المعين اللي بنورك الضوي في ظلمة أنت العليم بدجاها. رجائي يرجي رحمتك يا إلهي اغفر زلل نفس تزايد خطاها باسمائك الحسنى أنا جيك ربي وصفاتك العظمى عظيم الإلهة. يسألك عبد لك ضعيف ومخطي يا عال من سر نفوس خفاها. يا سامع الناصحة تسمع لي شوية تأخذك غي نفوس هواها. يا سامع الناصح تسمع لي شوي لا تاخذك غي نفوس هواها. لابد ما يوم على القبر تلفي ولا خره للعبد تكشف غطاها. والروح ما تقدر على الله تخفي تشهد جوارحها على ما وراها. لو طالت الاعمار لابد تقضي والكاسب اللي فاز في منتهاها. اللي يحاسب خطوته ويش تبغي خوفه من العثرات واللي معاها متشمر فيها من الخوف يرجي النجاة ومحتسب في أداها. بهالهوى وابليس والنفس والغي خطرات والدنيا ما يوقف عناها. دنيا دنية دانية غاوية حي تقضي الوفا منه وتاخذ وفاها. يشوف فيها شيء وتجاهله شيء غافل وهي متسابقات نخطاها. يسرح بها مسراح خاط يمضحي عينه على السراح كأنه مداها. وهذه النصيحة
صغت حالي يومني والنفس نتعب ما لحقنا رضاها. والمقصد الرجعة إلى الله يا خي عساه يعرف مقصدي من قراها وسوالف. يا الله تكبر الليل.
جبنا الجبن اللي يلقاها مطر بين السما ورا الله بوس من على الطمران من هاي يمين من هاي يسار وجنوب لنا عرق الرضا حسات عمال وسام ديرة المسلمين والغم مع كل رد اسبوعيا هلما حتى تربع جلال مهجرعة الحنين واللي يدور هواها ما تخالف هوا صلاة ربي على احمد سيد المرسلين اعداد ما يبنى المذن ويسمع ندا البارحة حق مثل العبادة نور والوعد دين وانا ما اقول الكلام اللي عليه اشتباه الله يا هاجس يشعونه الغانم مثل الجمل لا جذبه الصوت ولا شاعه والله يا صوغ القصيد لن يندرج بي وان كان مجال المطلوب ما له طاره والى اجتماع الرجال من سب دنيا ودن يرفع مقامه ويرفع ابيض الوجه ابو قرناس هي في السمع عز الله انه كفو وانه ما يلحق مدى من بين عفاس وقرنس نعمة ثنين خله وبها دها هم طوعين العصا الله عطاها النبى الطيب فعل اليمين والله عطاها القبول جل رب عطاها والله عطاها الغناه مشوقت كل عنب لما يحسب تعبها القعودة شناح تعجب الناظرين لقات في ضوء تلب كانها في نبا وخشبها الله يحميها من الحاسدين لا مرة اللي يعد السالفة قالها وشافها اللي يماريها يعود حزن إن كان ما بالأذانية ما يرفع عصا غلب وعتق وراس فيه كبر وزن واسبع له طول خيل ما يا صفه الواصفين اذنوا مع الذر وعثنون وذلوا قطا هيدب لجن يفرد بشبرا على الشابرين لا شافه المعتدي قال النجاه النجاه هذا قرين يسبر حرب الشجاع الفطين الشعب من السيف ودها من دهة الدهة يوم يشد الترثات الشايب عن الطيب قالوا له الطيب قرين بيت تضرب بهم ذا العرب الاولي ما هو على القاف لكني بجيب معانا ما جا كبير وحمه ما جاك شي ثمين والعمر عده بيفنى لو تطول الحياه واقف مع بني عمه على المعتدين يرمونها خيرات الفرسان قبل الرواه راشد بن شدة وشرب السنين ونجمل العند ضيف أنا وعندك صارة العود يقلب على طرح بضلع يمتين والصبي منهم على طرح ما يبغي وصاح حساب الظلة يساقيها الحياة كل حسن النيلة حوال ابن جال قلبها صاح كرت بن عمنا الغالين زبن الزبن اللي يلقاها مطر بين سما ورا يالله بوس من على الطمران من هاي يمين من هاي يسار وجنوب لنا عرق الرضا عسى تعمل وسام ديرة المسلمين والغم مع كل رد اسبوعي هلما حتى تربع جلال مهجرعة الحنين واللي يدور هواها ما تخالف هوا صلاة ربي على احمد سيد المرسلين اعداد ما يبنى المذن ويسمع نداه